وهذا اللي صاير من عندي مشتري ببرقي. لكاني لك اذا مطير مني. شوف هاي القمر تخبل، هاي مو بني. لك شوف وجهك كنا قروب. بحلقها ما سنتر ما يسكت بحلقها. شلون هاي معقولة بنت الجيران؟ هو شكل بنت الجيران. خليني اروح اشوف. الو قمر، شلونك؟ قمر شفنا نوبة هذا شر هدوم، تعال شر على قلب هدوم. يوم شنو الجمال خبلين والله، الطش طيور كله ببلاش. اتبع الحلق ما سنجر ما يسكت. هي حاكي انت ما سنجر شعاع. الو عاود احكي. شوف الوجه خبو معودة. الو شوف وجهها قروب يعادل 2001. لا لك عيني لك اموت عليك، يعني معقولة انت بنت الجيران؟ شوف وجهها قروب مليون ألف واحد يتمناه. خير بركة، خير بركة من ايدك كل شيء يجي خير بركة. لك عمي ليش وين رايحة عيني؟ ليش وين رايحة؟ صدق الله مع مشيتها. أول مرة أشوف هيك، أول مرة أشوف قمر بالقاع. شعاع شعاع. لقيتك، وين كنت خاطفة؟ لك عيني لقيتك، لك وين كنتي؟ لك من البارحة نايم أنا هنا، من البارحة والله نايم هنا على مودك. لك شلحتي باب قلبي، ليش تحكي يا معودة فدوى القلب، ليش تحكي عيني؟ لك بس تحكي، أول كلمة، أول كلمة. موبايل، خابرين، هذا رقمي، اتصل علي، لك فدوى قلبك. أكيد راح أجيب رقم موبايل أكيد. بس ليش أنا واقف؟ ليش أنتظر؟ خليني أعرف. ما ضل صبر عندي، ما ضل صبر. خل اشوف هاي شو تاخرت. لك هذا اخوها افلت. وين هذول؟ ولك هذا صعد على سطحنا. لك تعال، لك الله ما رايدك، لك صاير براسي سوبر مان، تطفر على بيتنا ولك، اليوم ايش جابك اليوم؟ انت بقيت عمو بيها، احكي شو تريد؟ احكي. اصلا ما حكيت وياك كلمة. يعني ما تدري باختي خرسه؟ الله اكبر عليك. ابوي ايش بيك؟ ايش بيك ابوي؟ ايش بيك؟ ايش بيك ابوي؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ انت منو؟ شنو لك انا ابوك؟ ابوي ما ركز. من سوى بيك هاي العملة هاي؟ وين لا تصعد فوق بعد. شنو؟ شنو ما تصعد فوق؟ من سوى بيك هاي منو؟ ابوي هذا من الجيران. ايش بيه من الجيران؟ الحصة كانت اخته كان قتلني. شنو هو؟ شنو هو؟ انت مثل اختي؟ اختي؟ لك ساعة سوداء عليك. شبيك؟ شبيك بوي؟ شبيك؟ شبيك بوي؟ انت منو؟